Yo, what's up YouTube؟ Welcome back to a new video. مرحبا بكم اخوتي في فيديو جديد. المهم يكون واحد الفيديو عبارة عن calisthenics، séance ديال calisthenics، واحد ال session ديال calisthenics فيها motivation. Let's go، خليكم مع les vidéos، خليكم مع ال workout. بغيت نقول لكم نصيحه، بنادم رغم الظروف يتريني ويقاتل. المهم شوف، بنادم رغم اي حاجة كيخدم 10 سوايع، اي صنعه كما كانت، بنادم يتريني، تهلا في راسو ويبقى مركز على الهدف ديالو، ما عمرو ينساه. يجي واحد النهار تحقق داكشي اللي كبغيتي. كاملين متقاتلين، ولكن it's a matter of time، هي مسالة ديال الوقت، وبنادم ما عمرو يستسلم، never give up. Let's go، خليكم مع ال workout. Yo خوتي، المهم احنا وصلنا لل parc ديال واد السحول، غني عن التعريف. اللي بغى يتريني راه كاين فاس، parc ناضي بالرجوله. خليكم مع ال séance ديال ال calisthenics، تكون شبعانه motivation، بركة من الاعذار، ويلا ترينيو معنا، مسكيبيوش. Let's go. Yo، المهم تسخينات ضروري، خليكم معنا في ال vlog، شوية ديال التسخينات، ال warm up. المهم ال warm up راه شي حاجة essential. المهم نبداو بالتسخينات، شوية ديال la barre fixe. المهم نبداو شوية بالتسخينات، سخنوا ال scapula. نبداو شوية ب la barre fixe، شي كامل التسخينات، warm up. المهم التسخينات ديما راك عارف، خمسة ضربات كدا راه كافيين. المهم خوتي خليكم معنا في ال vlog. من بعد ال muscle up نضربوا شوية ديال ال dips. نديرو شوية ديال ال push up فهاد الحديده. Yo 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 yo، ladies and gentlemen، welcome the greatest boxer in the world. Let's go، خليكم معنا في ال vlog. المهم رحنا بدي نشوفوا الشهرين ديال ال boxing شنو عطا، شنو تعلمنا. المهم كنبان مزيان ياه. المهم خوتي نشوفوا هاد الشهرين ديال ال boxing واش تعلمنا فيها شي حاجة، ونشوفوا التكنيك. المهم les boxeurs يعني قديم في ال boxing يخلينا commentaire، استافدوا منه ضروري، كان شي غلط. المهم لا، بالنسبة لهذه شنو علمنا؟ صراحة الوقفة هكا ياك، انت راك boxeur، cameraman، راه شارات داك كاميرا مان، راه واحد ال boxeur ناضي مخبع وراء الكاميرا. ها انت الوقفة شيري هكا خصها تكون، هذه كتمشي ها كدور ها ها. عشان foot guard، شوية ديال ال foot guard. Yo yo. المهم خليكم معنا في ال vlog، نضربوا دابا شوية ديال ال pull-ups. المهم كنحاولوا نبوزي، واخا ما عندناش مع البوزي، ماشي ناس bodybuilders، راك عارف. بوزي انت هو عاوتاني راه تعلم هذيك حاجة وحده. دابا ندوزو عشيرة، عرفتي لا، شوية ديال ال pike push-up. باش نقيسو الكتاف. مر اي عضلة مخلي عليها فيديو، دخلوا يلا la chaîne تلقاو جميع العضلات كيفاش ترينيهم بدون معدات. هذا فقط كمل هذا ال vlog motivation. كلشي كاين، كلشي كاين في ال description. Okay. شنو نضربو دابا؟ ال super set. شوية ديال داكشي. ديما بنادم النصيحة فاش تكون كيتريني تنفس، عمرك تحبس النفس ديالك. فاش تكون دير واحد ال effort شهيق تطلع زفير في اي mouvement، هذه مهمة باش ملي كتنفس مزيان تساعدك في انك دير السيريات اكثر وصحيه. Okay، quick pump، عارف quick pump ديال calisthenics؟ هي هادي، بس بومبي دغيا دغيا، شوية push-up، pull-ups، تام. عاد راه ما كاينش شي ماكله، راه ماكله ثلاثة د الوجبات عاديين، داكشي علاش ما كاينش ال muscle بزاف. ولكن هاني، اهم حاجة هو يتريني بنادم، ما يبقاش يعطي الاعذار. ندير لكم واحد الفيديو كيفاش دير ثلاثة د الوجبات في النهار واخا تقود عليك عايش مع الدار، كاين الفلوس تلعبها. ثلاثة د الوجبات في النهار وتريني، وفهمتيني، يعني غادي تكون باخع. وجبات رخاصين ولاد الشعب، 20 درهم، 30 درهم، معروفات ناضيين. ندير لهم فيديو ضروري على هذا. المهم خوتي، كما شفتوا يعني vlog خفيف. وبالنسبة للفيديو ديال رجلي، اللي باغي يتريني الفخاد ديالو بدون معدات، نخلي لكم الفيديو ديالو هو هنايا، خلو تفرجوا له ضروري كيفاش تطلع الفخاد بدون معدات، فقط تمارين وزن الجسم. Let's go. Remember, your health is the real wealth. See you in another one. Peace out.